هاد اليامات الاخوان بينو في شوف تي في في مدينة الدار البيضاء، منطقة الروموندي، حدا ستاد دونور، كارفور اكسبريس. بين واحد السيد داروا مع استجواب، يعني supermarché كبير، قال كندخل ليه ديما، شرا التقديه ديال رمضان، شرا les boîtes de fromage ديال 64 فرماجه، ديال 50 فرماجه، لقاه périmé. داك النهار اللي هو شراه التاريخ غادي يسالي داك النهار، وعنده بنيته صغيرة وعطاها كلات جوج فرماجات، ومسكين بقى خايف على بنته، هي ديك الساعة ما طرا لها والو، وكيتشكى. يعني حنا بغينا نعرفوا واش هذا خطا. دابا الغلط وقع وقع، واخا كاع نقولوا حنا دوك المسؤولين، ال managers اللي مكلفين بالتوزيع في les rayons وفي ال staff داروا خطا، الغلط دابا راه وقع. كان ممكن يعني بنتو تاكل داكشي كيف ما كلات جوج فرماجات، كيف ممكن يطرى ليها شي حاجه، كيف ممكن ما يطرى ليها والو، يعني كان ممكن يكون الضرر. donc الغلط وقع. حنا كنعطيو الكارفور اكسبريس الرد، لانه هو قال لك هذاك السيد لقى داك الشيء في الواجهة محطوط promotion، دير ليه العرض ديالو على حساب رمضان. كنعرفوا حنا الفروماج وليتي كتلقى 64 فرماجه ب 44 درهم. déjà les supermarchés ديما هما رخاص، بغض النظر على بعض الخطرات دانون مثلا ولا اي produit كيكون باقي فيه 15 يوم، 20 يوم، كتكون la date ديالو هو كتكون فيه 3 شهور، شي عصير كتكون باقا فيه 15 يوم، يعني باقي مزيان. اما هادو باش داك النهار غادي يسالي فرماج، يعني شنو؟ واش تعمدا؟ واش بنادم وصل لهاد الحلقة ديال باغي يربح؟ حنا عارفين اتضحوا امثلة بالملايين وبالالاف انه حنا مثلا في البلد ديالنا المغرب كاينه ناس ما كيهمش الصحة ديال المواطن، كيقولوا ما يموتش، غيديروا حسابات كل عام ديال هادشي ديال التسممات، كيلقاو بنادم غا كيمرض، كيتقيا، كيمشي للسبيطار، يعني هما عرفوا هاد القضية كيلعبوا عليها. ولكن داكشي انت لا كليتيه يقدر يمرضك على 7 سنين، على 3 سنين، يدير لك شي فيروس، شي ميكروب في المصارن. donc هادشي راه صعيب، هادشي صعيب الخوت. واحد القضية entre parenthèses، هاد الفرماج نزيدو عليه الماء المعدني، وليتي كل 3 ايام كتلقى الشركة ديال الفرماج ولات جديدة ولا ماء معدني. شحال هادي كنا كنعرفوا سيدي علي، سيدي حرازم، La Vache qui rit، كيري، جبنه الاطفال، جات la hollandaise، Cœur de lait، Or blanc. دابا راه ولا فرماج سميتو السعيده، خدوج، كيكو، كايزر، طاطاطي. وفي نفس الوقت الحبة détail، ما تشريوش ال détail. ها هو دا شراه بالبواطه ديالو و périmé. ال détail راه كاين الناس اش كيقول لك، شي تقدر كاع تحصلو مول الحانوت وتمشي عنده يقول لك ويلي راه يتبيريما ب3 ايام دانون وباقي تاكلو. داكشي ديال زعما حنا في المغرب الطرف ديال الخبز كيطيح كتهزو كتبوسو كتقول ليه بسم الله، يعني بنادم بالعلالي. donc فرماجه بدرهم، La Vache qui rit بدرهم مثلا، كيري 2 دراهم، كان 30 ريال، وكتجي فرماجه une marque يلا جات داك العام حتى هي كتباع بدرهم. donc ال distribution والتوزيع، مول الحانوت فاش كتجي عنده ديك الشركة ديال الفرماج كتقترح عليه داك الفرماج يعني بثمن رخيص. لا باع هو الفرماجه مثلا بدرهم مقيومه عليه ب 4 ريال ولا 6 ريال، La Vache qui rit غادي تقام عليه ب 14 ريال، غادي يربح فيها مثلا 6 ريال. هو هادشي دابا كيفاش؟ لا انا يا لا ما لقيتش La Vache qui rit عند رخصو تخليه نصو la qualité. وشوف تشوف واش هاد La Vache qui rit تا هو راه ما كاين احسن من الزبدة بلديه، كلشي بلدي. donc هادشي صعيب الخوت.